هل فكرت يوما إنك تقول جملة بسيطة زي النهاردة مش فاضي، لكن اللي قدامك يفهم إنك مش عايز تشوفه تاني؟ أو تقول لأهلك مش ناقصني حاجة، وهم يترجموا ده إنك زعلان ومش عايز تفتح قلبك؟ طب ليه بيحصل كده؟ إيه السر اللي بيخلي كلامك يوصل للناس مشوه، وكأنك بتتكلم لغة وهم بيسمعوا بلغة تانية خالص؟ السر؟ في حاجة اسمها المصفاة الذهنية. المشكلة مش في الكلام نفسه ولا حتى في نيتك، المشكلة في الفلتر اللي الكلام بيمر بيه قبل ما يوصل لعقل الشخص التاني. لما بتتكلم كلماتك بتخرج من جواك بعد ما تتعدى على كل مشاعرك، ذكرياتك، تجاربك، وحتى وجعك القديم. لكن لما الشخص التاني يسمعك، الكلام بيمر على مصفاته هو، تجاربه السابقة، نظرته لنفسه، شكوكه فيك أو في الناس عموماً، حالته النفسية دلوقتي، وحتى نبرة صوتك وتعبيرات وشك لو كنتوا قدام بعض. يعني إيه؟ يعني الرسالة اللي خرجت من قلبك مش هي اللي وصلت لقلبه. شوف الأمثلة دي. تقول لحد مش هينفع أشوفك بكرة، عندي شغل كتير. لو هو شخص عنده خوف من الهجر أو الرفض، هيفهمها مش عايزني. لو شخص حساس زيادة، هتترجم عنده مش مهم بالنسبة له، لكن الحقيقة انت بس مجهول، وده طبيعي. المشكلة بتكبر لما كل كلامنا يبقى في الشات. الايموجي عمره ما هيعبر عن نبرة صوتك، ولا نظرة عينك، ولا التنهيدة اللي في آخر جملتك. لما نفترض ان اللي قدامنا اكيد فهمنا من غير ما نتأكد، بس الحقيقة ممكن يكون فهم العكس تماما. لما نسمع عشان نرد مش عشان نحس ونفهم، وده بيحول كل حوار لمعركة دفاع وهجوم. طب نعمل ايه؟ هل في حل؟ أكيد، والتواصل مش سحر، هو مهارة وبتتحسن بالممارسة. أولاً، اسأل بدل ما تفترض. بدل ما تسكت وتسيب الطرف التاني يفهم اللي في دماغه، اسأله ببساطة، انت فهمتني ازاي؟ حاسس انك أخدت كلامي بطريقة معينة، ممكن نحكي؟ ثانياً، اشرح مشاعرك بوضوح. قول مثلاً أنا مش زعلان منك بس مجهد ومحتاج وقت لوحدي، بدل ما ترميها بكلمة واحدة زي مش ناقصني حاجة. ثالثاً، استخدم لغة أنا. قول أنا حاسس إن قلبي مسقل، بدل أنت مقصرت فيا، لأنك لما تتكلم عن شعورك الناس بتسمعك، لكن لما تتكلم عنهم الناس بيدافعوا عن نفسهم. رابعاً، اختار التوقيت الصح. ما تتكلمش في موضوع حساس وإنت أو هو مش مركز، متوتر أو لسه صاحي من النوم. خامساً، خليك دايماً قريب بالصوت والصورة. لو تقدر كلمهم في مكالمة أو قابلهم وجها لوجه. نبرة الصوت، تعبيرات الوش، وحتى الصمت، كلهم لغة أقوى من الكلام. تفتكر ليه ده مهم؟ لأننا في عالم سريع، سهل جدا الناس تفهمك غلط، وسهل جدا تبعدوا عن بعض من غير ما تقصدوا. لكن لو كل مرة سألت نفسك هو فهمني صح؟ أو قلتوا أنا هشرح أكتر عشان ما يحصلش سوء تفاهم، هتكتشف إنك بتبني علاقات أعمق وأصدق وأهدى. جرب النهاردة، كلم شخص قريب ليك واسأله حاسس إنك فهمتني زي ما أقصد؟ وشوف الحوار هيبدأ ياخد اتجاه مختلف تماماً. وشاركنا في الكومنتات، إيه أكتر موقف في حياتك حسيت فيه إن الناس ما فهموش كلامك؟ وإزاي قدرت تعدي من اللحظة دي؟ يمكن قصتك تساعد حد تاني بيمر بنفس اللي انت مريت بيه.